السلام عليكم، معاكم دكتور حاتم. كنا اتكلمنا في فيديوهات قبل كده كتير عن الكحة اللي بتيجي للأطفال وتقعد معاهم فترات طويلة. طفل اللي كل شوية يتحسن له يومين ثلاثة والكحة ترجع له تاني ويقعد فترة الشتاء كلها تعبان. اتكلمنا في الفيديوهات اللي قبل كده وقلنا ان من الحاجات الكويسة اللي بنقدر نعالج بيها الكحة دي جلسات البخار او جلسات النيبولايزر او جلسات التنفس او الكمام. حاجات كتير على حسب الدول اللي بتبقى موجودة فيها بيبقى ليها اسامي مختلفة. هنتكلم النهارده عن جلسات النيبولايزر او جلسات البخار اللي نقدر نديها للطفل. هنتكلم ازاي نقدر نحضرها له وايه الادويه اللي بتتحط في الجلسات ديت والفرق ما بين كل نوع والنوع التاني، وهل ينفع الطفل اللي عنده اي نوع من انواع الكحه اديله اي دواء ولا في ادويه معينه لانواع معينه. تابعوا معايا الفيديو ده هتعرفوا فيه حاجات كتير كويسه. في الاول ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير للفيديو وتشتركوا لنا في القناه لو لسه ما اشتركتوش معانا لحد دلوقتي. جلسات النيبولايزر او جلسات البخار ديت او الكمام من الحاجات المهمه جدا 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 في علاج الاطفال. في ناس كتير مش بتحبها، بتقول مثلا انا خايفه ان الطفل لو خد جلسه البخار دي يتعود عليها ويفضل طول عمره ما بيخفش غير لما بياخدها. الكلام ده كلام مش مظبوط خالص. جلسات البخار دي نوع من انواع العلاج بيبقى مفيد جدا بالنسبه للطفل. الجلسه كميه الدواء اللي بتتحط فيها اقل كتير من الادويه الشراب اللي الطفل بياخدها، فبالتالي اثار جانبيه اقل. وفي نفس الوقت بتخش على الجهاز التنفسي على طول وبتخش على الصدر على طول، ما بتلفش في بقيه الجسم كله زي الادويه التانيه، فبالتالي برضه بتبقى الاثار الجانبيه بتاعتها اقل. فكويس جدا ان احنا ندي للطفل الجلسات بتاعه البخار وما نقلقش من حته ان الطفل هيتعود عليها ولا لا. هي ما فيهاش اي نوع من انواع التعود. سريعا كده بقى هنبدا نتكلم عن المواد اللي بتتحط او الادويه اللي بتتحط في الجلسات ديت. الادويه اللي بتتحط في الجلسات دي ادويه كتير جدا، يمكن اشهر 3 منهم. اول حاجه نقط الفاركولين، دي مهمه جدا. نقط الفاركولين اللي هي النقط الصفراء اللي الناس بتعرفها باسم النقط الصفراء. تاني حاجه امبولات اسمها امبولات اتروفنت. امبولات الاتروفنت ديت تبقى امبولات اسطوانيه كده، بيبقى امبول اسطواني كده وشفاف، دي امبولات الاتروفنت. واخر حاجه هنتكلم عنها النهارده او الصنف الثالث اللي هي امبولات البالموكورت، اللي هي الامبولات سداسيه الشكل اللي هي بيكون الشكل بتاعها سداسي. كل حاجه منهم ليها الفوائد بتاعتها وكل حاجه منهم ليها طريقه الاستخدام بتاعتها. اول حاجه هنتكلم فيها عن نقط الفاركولين. نقط الفاركولين من الحاجات المفيده جدا اللي بتحسن التنفس عند الطفل بسرعه. يعني الطفل اللي عنده ضيق في الشعب الهوائيه لما بيعمل الجلسه اللي محطوط فيها نقط الفاركولين ديت بيبدا الطفل النفس بتاعه يتحسن والكحه اللي بتجيله دي بتبدا تقل بنسبه كبيره. وبنقدر نكرر الجلسه بتاعه الفاركولين ديت كذا مره في اليوم، ممكن نديها كل 6 ساعات او كل 8 ساعات او كل 12 ساعه او على حسب ما الدكتور هيبدا ينصحك. هي ما فيهاش مشكله ان احنا نكررها كذا مره في اليوم، بس نقط الفاركولين ديت لازم تكون جرعتها مظبوطه عشان من الاثار الجانبيه بتاعتها ان هي شويه بتزود ضربات القلب وشويه ممكن تعمل رعشه في الجسم بتاع الطفل. عشان كده لازم تديها بجرعه مظبوطه عشان ما ناخدش منها اثار جانبيه. الجرعه بتاعتها تقريبا بتبقى نقطه لكل كيلو. يعني لو الطفل مثلا وزنه 6 كيلو بندي 6 نقط من الفاركولين. لو طفل مثلا وزنه 10 كيلو بندي 10 نقط من الفاركولين. بنحط الفاركولين ديت في الخزان بتاع الجهاز وبنحط معاها محلول ملح سواء سنتي ونص او 2 سنتي من محلول الملح، وبنبدأ نحط الماسك على وش الطفل ويبدأ الطفل يتنفس كويس ونشغل الجهاز ويبدأ الطفل ياخد الرذاذ اللي بيطلع من الجهاز دوت وبيبدأ نفسه يتحسن بنسبة كبيرة. دي أول حاجة اللي هي النقط بتاعة الفاركولين. تاني حاجة اللي هي الأمبولات بتاعة الأتروفنت. أمبولات الأتروفنت دي بيبقى في منها تركيزين، في منها تركيز ال 250 وفي منها تركيز ال 500، وبيبقى الأمبول 2 مللي. الجرعة بتاعته مثلا بتبقى سنتي أو 2 سنتي على حسب برضو الوزن بتاع الطفل، الدكتور بتاعك بيحددها لك. بنستخدمها لما الطفل بيكون عنده ضيق في الشعب الهوائية، محتاجين حاجة موسعة شعب، ممكن نديها لوحدها، ممكن تضاف مع نقط الفاركولين في جلسة واحدة ما بيبقاش فيها مشكلة خالص. وبنضيف برضو معاهم محلول الملح وبنبدأ نديها للطفل ان هو يبدأ يستنشق البخار اللي طالع من الجهاز دوت لحد ما البخار ده يخلص خالص. بنلاقي الطفل نفسه يبدأ يتحسن بعديها، وبرضو لازم نديها بجرعة مظبوطة. الصنف الثالث النهاردة اللي هو امبولات البرموكورت اللي هو الامبولات السداسية. امبولات البالموكورت ديت في منها برضو نوعين، في منها ربع وفي منها نص. بيبقى الامبول بتاعها بيبقى 2 سنتي، السنتي الواحد بيبقى فيه ربع او فيه نص. برضو جرعتها بيحددها لك الدكتور المسؤول عن حالة الطفل. بيبدأ نديها للطفل غالبا مرتين في اليوم، مرة الصبح ومرة بالليل.
بالكتير قوي لو اديتيها هتخليها كل 8 ساعات. جلسات البالموكورت دي مش موسع شعب، هي مضاد التهاب اكتر، فبتخلي ان الطفل النفس بتاعه يتحسن، ودي بنستخدمها بنسبة كبيرة في الاطفال اللي عندهم تحسس في الصدر، والاطفال برضو اللي عندهم التهاب في الاحبال الصوتية او التهاب حنجري او كروب او الحاجات ديت، بنبدأ نديها للطفل في الحالات اللي زي ديت. الاطفال اللي عندهم التهاب حنجري او كروب لو خدنا موسعات شعب الكحة بتاعتهم بتزيد، ما بتتحسنش كويس، فمهم ان احنا نحدد الطفل عنده ايه بالظبط والجرعة بتاعته ازاي بالظبط، ونبدأ ندي الطفل الجلسات ديت. تبقى مفيدة جدا للطفل، بس مهم ان احنا بعد ما نعمل الجلسة للطفل نغسل وشه كويس عشان الرذاذ اللي موجود دوت اللي جه على الجلد ما يعملش التهاب في الجلد. لو طفل كبير شوية يبقى يشرب مية او يمضمض بقه عشان برضو الرذاذ اللي جه على اللسان دوت ما يعملوش التهابات او فطريات او حاجة زي كده. ومفيد برضو ان الطفل ما يبقاش بيعيط بزيادة، عشان الطفل اللي عمال يعيط كتير وهو بياخد الجلسة البخار اللي طالع كله غالبا الطفل بيشفطه بينزل على معدته ما بيخشش في الصدر، فمهم ان الطفل يكون كالم كده وهادي عشان يبدأ الطفل دوت يستفيد من الجلسة بنسبة كبيرة. جهاز الجلسات او جهاز النيبولايزر ده جهاز مهم جدا ان يكون في البيت للاطفال اللي بيبقى عندهم تحسس وبيتعبوا كتير، فمهم ان الجهاز دوت يكون عندنا في البيت. هيفرق معانا في حالات كتير قوي ان الطفل اول ما يبدأ يخف، لو بدأنا له اول ما يبدأ يكح يعني، لو بدأنا له بالجلسات هيتحسن بسرعة ونفسه هيبقى احسن كتير. وزي ما اتفقنا مفيش فيها اي ضرر ومفيش فيها اي نسبة من نسب التعود عند الطفل. في الاخر بقى لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير للفيديو، تشتركوا لنا في القناة، فعلوا الجرس عشان توصلكم الفيديوهات الجديدة بتاعتنا ان شاء الله، وتنزلوا تبصوا بصة في الوصف تحت هتلاقوا كل حاجة عننا، ولو احتجتوا اي حاجة سيبوها في التعليقات وانا هحاول ارد عليكم بقدر الامكان، وشكرا ليكم.